10 jours ensemble et encore, voilà, on sait comment ça se passe quand il y a des matchs rapprochés. Ceux qui ont joué ont fait de la récupération, donc voilà, c'est bien ce qu'on a fait dans le peu de temps qu'on a eu. On savait que ça allait être, on allait être pris par le temps, mais voilà, on a des joueurs qui jouent dans des très bonnes équipes, dans très très bons championnats, qui sont très intelligents, qui comprennent vite les choses, et c'est ce qui permet de faire des bonnes prestations et de mettre en place rapidement ce que le coach veut. اول حاجه تنبغي نشكر بزاف اللاعبين على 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 لا كونسونطراسيون اللي دوزنا لا حنا لا لو ستاف. كنا متحدين وكنا عارفين كو الفريق الوطني جا ناخب جديد اللي تنعرفو انايا وتعرفوا اللاعبين، دونك حنا كنا عارفين المسؤوليه اللي علينا. الحمد لله قدمنا مقابله زوينه ضد شيلي اليوم، دونك الحمد لله تنشوف باللي عندنا ان شاء الله حتى حنا طموح باش نمشيو ليكيب باش نمشيو لا كوب دو موند نحققوا ان شاء الله نتائج ايجابيه. سي نورمال، حنا وليد الكوتش فين ما مشى راه تيعرفوا الدراري، وراك عارف حتى اي اللعابه دي بروفيسيونيل هادو، دونك اي مدرب غادي يجي غيكونوا معاه مزيان. الحمد لله كيف ما شاف جميع، دوزنا مقابلتين جميلتين، عطينا فيها كل ما عندنا باش نكونوا حاضرين بقوه في المونديال ان شاء الله. فاحنا كنحسوا براسنا بحال العائله، فكما كتعرفوا وليد الركراكي كيخلق واحد الجو عائلي داخل المجموعه، فهذا الشيء هو اللي عطى الثمار ديالو، وكنتفائلوا ان شاء الله بالخير اننا نكونوا عند حسن ظن الجماهير المغربي وغنفرحهم بزاف بزاف. دوزنا لقاء جميل انا وسيس، فكيعطيني التعليمات، استفدت منه، انسان عنده تجربه، عنده تجربه بزاف، وكنستافد منه ان شاء الله. كنقول له شكرا شكرا، وكنتمنى انني نعطي الاضافه للمنتخب الوطني المغربي. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وتفعلوا زر الجرس.